Alors, مرحبا بكم في الابيزود هذه في الكوريكسيون des exercices في الستاتستيك à deux dimensions ولا une variable statistique double. Donc, l'exercice يقول nous considérons 10 salariés qui sont observés à l'aide de deux variables, l'âge et salaire. Les informations brutes sont données dans le tableau suivant. Première question, quelle est déterminer le tableau de contingence X et Y pour l'âge et pour le salaire, former respectivement des classes de pas de 10 ans بالنسبة للâge et 2000 dinars بالنسبة للسalaire. Deuxième question, قال لي calculer F2.1 et F1.2 et F4.5 et F3.3, déterminer les effectifs marginaux de X et de Y, tracer le lignage de points et enfin déterminer le tableau statistique de deux séries marginales X et Y. Alors maintenant, appuyez sur pause, cherchez bien cet exercice, puis seulement après avoir bien cherché, regardez la correction. Alors, première question pour déterminer le tableau de contingence ou le tableau croisé. علاش نسمى donc أول حاجة كان لاحظتوا شي حاجة il faut أول حاجة définir les intervalles. Bon, احنا dans un cas de variables الزوز هذوك الفاريابل تاع l'âge والفاريابل salaire sont deux variables quantitatives continues. به une remarque في التابلو دو كونتنجونس راهو نجمو نلقاو دو فاريابل كونتيني مع بعض، كيما نجمو نلقاو دو فاريابل ديسكريت مع بعض، كيما نجمو نلقاو فاريابل كونتيني وفاريابل ديسكريت. فوالا ما يقلقش. دونك باهي واش قال لي؟ عطاني بور لاج قال لي et pour le salaire formé respectivement des classes de pas de 10 ans pour l'âge et 2000 dinars pour le salaire. C'est-à-dire باش نكون انا دي انترفال بالنسبه للعلاج هذا ما يلزم يكون لامبليتود، يعني ليكار ما بين البورن انفيريور والبورن سوبيريور 10 ans. وكيف بالنسبه للسالير لامبليتود سيتادير ليكار ما بين السالير نتاع البورن انفيريور والسالير نتاع البورن سوبيريور يكون 1000. فوالا دونك سيتادير باش يكون لي كلاس داج هم من 25 من 15 ل 25 25 35 انسي سويت كل مره 10 نزيدوا 10. باهي مي المشكل وين؟ المشكل اني جو شيرشي يلزمني نعرف قداش عندي من كلاس، انا قداش عندي من انترفال. باهي باش نعرف انا قداش عندي من انترفال فما قاعده هي لو نومبر دو كلاس بور هنا بالنسبه للاج هي بليتو ليتوندو او هذه سي ليتوندو سور لامبليتود دو لاج. باهي شنو هي ليتوندو؟ هي لا فالور ماكسيمال موان لا فالور مينيمال، سيتادير لوبسيرفاسيون ماكسيمال موان لوبسيرفاسيون مينيمال. كان تلاحظوا لهنا لوبسيرفاسيون ماكسيمال هي 52 ولوبسيرفاسيون مينيمال هي 15. دونك 52 moins 15 sur l'amplitude d'âge هي 10 égale à 3.7. دونك ما نجمش انا نحط 3 كلاس فيرغول 7، دونك نابروشيها للونتي ديسيمال اللي هو 4. دونك في اللاج عندي 4 كلاس. كيف بالنسبه للنمبر دو كلاس بالنسبه للسالير زاد نفس القاعده l'étendue sur l'amplitude de salaire, c'est-à-dire grec max moins grec min qui est sur l'amplitude de salaire. أكبر فالور في السالير هي 10 ملايين و750 وأقل فالور هي 6 ملايين. دونك نعمل 10 ملايين 750 نحمل 6 ملايين على 1000 يعطوني 4.75. دونك أبروشيها ل 5. دونك في السالير عندي 5 كلاس. ألوغ توا نجم نخدم التابلو دو كونتنجونس اللي باش تشوفوه تو سويت. فوالا هذه لا تابل دو كونتنجونس ولا تابل كروازي. دونك عندي هذا اللاج وهذا الفاريابل الثاني لو سالير. لاج هذوما لي كلاس نتاعينو، عندي 4 كلاس بالنسبه للاج وعندي 5 كلاس بالنسبه للسالير. دونك هنا يلزمني نعرف كيفاش نعمر التابلو هذوما. باهي كيفاش باش نعمرها؟ دونك هنا يلزمني نسال نقول قداش عندي من سالاريي يخلص ما بين 6 ملايين و 7 ملايين وهو عمره ما بين 15 و 25. دونك نشوف لهنا الساعة قداش عندي من واحد عمره ما بين 15 و 25. دونك عندي واحد برك زوز، عندي هذا وعندي هذا. دونك قداش فيه من واحد هاك الزوز يخلص ما بين 6 ملايين و 7 ملايين. دونك هذا يخلص 7 ملايين ونص. دونك نخرجه. دونك قعد لي واحد برك. دونك فوالا عندي ان سول اوفريي ولا سالاري اللي يخلص ما بين 6 ملايين و 7 ملايين وعمره بين 15 و 25. كيف بالنسبة للثاني قداش عندي من واحد يخلص ما بين 7 ملايين و 8 ملايين وهو عمره ما بين 15 و 25.
فوالا اللي هو هذا تاع ال 20. باهي انسي دو سويت لنعمل التابلو كل نتاعي. من بعد جو دوا كالكولي ليفيكتيف اسوسي والفريكونس اسوسي. باهي كيفاش باش نحسبها؟ هذا باش نجمع التوتال نتاعنا هكا اون ليني ولا اون كولون بلوتو. كولون لو التوتال نتاع الكولون الاول هو 1 مع 0 مع 0 مع 0 يساوي 1. هذوما 1 مع 1 مع 0 مع 0 يساوي 2. هذوما كيف 2 مع 1 3. هذوما 1 مع 2 3. وهذوما 1 مع صفور الكل يقال 1. كيف باش نحسب هكا اون ليني. توتال 1 مع 1 يساوي 2 بلوتو هنا 2. 1 plus 1 ça fait 2, 2 plus 1 ça fait 3, 1 plus 2 ça fait 3. Donc التوتال نتاع هذوما باش تلقاو 10 كيف التوتال نتاع هذوما باش نلقاوهم 10. كيف باش نحسب الفريكونس هي ال ان اي على الجراند ان. دونك لهنا هي ال ان دوت جي على الجراند ان سيتادير 1 sur 10 égale à 0. 1 2 sur 10 égale à 0. 2 كيف ولهنا زاد كيف 2 sur 10 égale à 0. 2 ainsi de suite. ديما التوتال نتاع الفريكونس doit être égal à 1 وهذا يصير كيف زاد égal à 1. Voilà. هذه تابلو دو كونتينجونس. Alors donc deuxième question قال لي calculer F2 1 F1 2 F4 5 et F3 3. Ben généralement même التابلو دو كونتينجونس دونك شمعناتها F2 1 سيتادير باش تقرا اللينيا الاول الدو هذيك نتاع اللينيا والان نتاع الكولون F2 1 سيتادير نمشي دوزيام لينيا كولون لو هاي 0 F2 1 égale à 0. دونك F1 2 نمشي اللينيا الاول اما كولون 2 دونك هاي 1 باش نلقاوها 1. دونك F4 5 F4 اللينيا 4 والكولون 5 هاي 0. وعندي ال F3 3 سيتادير هذا 3 وهذا 3 إيجال à 2. دونك نجم نقول على F1 2 هي N1 2 sur grand N. plutôt c'est la fréquence voilà. دونك باش نحسب 1 sur 10 اللي هي وين F1 2 F1 2 F1 2 هي 1 sur 10 la fréquence. دونك ال F2 1 هي 0 sur 10. ال F4 5 هي 0 زائد sur 10 وال F3 3 هي 2 sur 10. دونك هذه 0 1 هذه 0 هذه 0 هذه 0 2. دونك تعداو للكاستيون نمبر 3 قال déterminer les effectifs marginaux de x, y et tracer l'unillage de points. En fait les effectifs marginaux هما محسوبين déjà 1 و 2 و 3 و 3 و 1 هنا بالنسبة ل x و 2 و 2 و 3 و 3 بالنسبة ل y. بالنسبة سامحوني هذوما للإكس وهذوما للإي. داكوردو نقصدو باش نخدمو النياج دو بوان. ألونزي. فوالا هذا كاستيون نمبر 3. دونك قال لي ديتيرميني لو نياج دو بوان. دونك النياج دو بوان هذا منين باش نصورو؟ دونك أول حاجة جدول على لاكس دابسيس نحط الفاريابل الأول إكس وعلى لاكس دوردوني نحط الكريك. دونك هذا منين باش نصور؟ باش نصورو من التابلو إنيسيال اللي هو هذا. شوف عندي هذا الكاز تاع الإكس كوريسبون لل 6000 دينار نتاع السالير تاع الجريك يعني واضح. ال 20 هذه تبع شكون؟ تبع 7500. فوالا شوف لهنا تلقاه على 7500. اون فيت لو نياج دو بوان فيت اتونسيون يلزمنا نصوروه توجور من التابلو انيسيال من التابلو هذا اللي يعطولي من الاول بالكل. داكوردو دونك هذا سي لو نياج دو بوان. فوالا به quatrième question قال لي déterminer le tableau statistique des deux séries marginaux. Alors donc بالضبط ايش حاب يقول في الكاتريام كيستيون؟ قال لي donner le tableau statistique de deux séries marginales x égale. donc خرج لي الاكس وحده وال سيتادير السالير لاج بالنسبه للاكس والجريك بالنسبه للسالير خرجهم واحد. نحسب لهم ليفيكتيف والفريكونس ونشوف بويسكو هو سان فاريابل كونتيني دونك نحسب له السونتر سي اي هذا هو سميه اكس اي والجريك بي. دونك تقولش عليه خرج دونك قداش عندي انا في الفاريابل اكس من 15 ل 25 قداش من افكتيف من 15 ل 25 قداش عندي زوز عندي هذا وهذا. باهي قداش عندي من 25 ل 35 25 ل 35 دونك عندي 26 فوالا وال 34 عندي زوز. قداش عندي من بين ال 35 وال 45 دونك 35 و 45 عندي 37 عندي قداش 45
دونك عندي 43 وعندي 44 فوالا 3 انسي دو سويت. باهي الفريكونس بطبيعة الحال هي ان اي سور جراند ان، التوتال نتاعها معناها سي 10. دونك باش تعمل 2 سور 10 صافي 0.2 انسي دو سويت انسي دو سويت، التوتال نتاعها دوما سي 1. دونك السونتر نعرفو هو البورن انفيريور بلس البورن سوبيريور سور 2، هذوما 15 مع 25 40 على 2 يجيو 20 انسي دو سويت. كيف بالنسبة للجري. هذاك هي الشيء يقصد بالكاستيون نيميرو 4. هكا كملنا ليكزارسيس. بون ميرسي على اللي تابعتونا للاخر. كان عجبكم الفيديو بارتاجيوه لاصحابكم، ما تنساوش باش تلايكيوه، وكان فما اي كاستيون ولا استفسار ولا حاجه خلوا لي كومنتير في الشين يوتيوب زاد كلاس روم، والا على الفيسبوك زاد كلاس روم. الى اللقاء.